Salut tout le monde, j'espère تكونوا بخير. اليوم غادي نديرو هاد الفيديو على بروغراماسيون لينير، وبالضبط غادي نديرو الميثود غرافيك، يعني كيفاش غنلقاو لا سوليسيون اوبتيمال ديال هاد بروغرام لينير بار لا ميثود غرافيك. اول حاجه عندنا هنا maximiser z égale 80x1 plus 60x2 sous contrainte 5x1 plus 3x2 inférieur ou égal à 30, 2x1 plus 3x2 inférieur ou égal à 24, x1 plus 3x2 inférieur ou égal à 18, et bien sûr x1 et x2 c'est supérieur ou égal à 0. أول حاجة غنديرو هي غادي نجيو لهاد الكونترانت هادي وغادي نجبدو منها x1 x2 ومن بعد ندوزو لهادي حتى هي والاخر حتى هي، يعني كل وحده فيهم غنجبدو فيهم الاحداثيه ديال x1 و x2. نبداو بالاولى، عندنا cinq x1 plus 3 x2 inférieur ou égal à 30, x1 égal à 0 implique que x2 c'est 30 sur 3, c'est 10. x2 égale à 0 implique que x1 égale 30 sur 5, c'est 6. يعني لقينا الإحداثيات اللي هما 6 10. ندوزو للثانية، عندنا 2x1 plus 3x2 x1 égale à 0 يعني x2 c'est 24 sur 3, c'est 8. x2 x1 pardon, c'est 24 sur 2, c'est 12. ندوزو للثالثة، عندنا x1 plus 3 x2 x1 égale à 0, c'est-à-dire x2 c'est 18 sur 3, c'est 6. x2 égale à 0 implique que x1 c'est 18 sur 1. هنا كاين واحد الكويفيسيون اللي هو 1، c'est 18. ودابا غادي ندوزو باش نرسمو الجرافيك ديالنا. بيان سور انا دابا رسمت الشكل باش ما لقيتش كيفاش غادي نصور. المهم غادي نجيو نرسمو الشكل ديالنا. هنا كتكون عندنا x1 هنا x2، غنجيو نرسمو الاحداثيات ديالنا. عندنا 6 10 في الكونترانت الاولى، الثانيه عندنا 12 8، والثالثه عندنا بطبيعه الحال 18 6. كيفاش تنعرفوا لا زون اللي فيها السوليسيون؟ تنجيو تنشوفوا بما انه عندنا هنا انفيريور ايكال يعني غنلونو لتحت، نجيو هنا ونلونو هاد البارتي كامله بالكولور هذا بالليموني، نجيو ثاني هنا ونلونو هاد البارتي كامله بالزرق، ونجيو نلونو ثاني هاد البارتي هذا بالكحل. البارتي اللي غادي تجمع فيها الالوان ثلاثه كتكون هي لا زون ديال لي سوليسيون. يعني هنا غتكون عندنا النقطه الاولى اللي هي ا، هنا بي، وهنا سي، 3 بوين. قلنا ملي كيكون عندنا انفيريور او ايكال كنلونو لتحت، ولكن ملي كيكون عندنا سوبيريور او ايكال كنلونو للفوق. دابا اشنو غادي نديرو؟ غنجيو نجبدو زد ا. زد ا سي كوا؟ سي 80 x1 plus 60 x2. زد ا هي اش؟ هي ا، هاد البوين ا هادي عندنا في x1 عندنا فيها 0 وفي x2 عندنا فيها 6، اذا غنعوضو هي 80 fois 0 plus 60 fois 6. ZA égale 360. لقينا دابا ZA. دابا اشنو غنديرو؟ غادي نلقاو ZB.
باش نلقاو زد بي غادي نخدمو بهاد نادماتي 5 اكس 1 بلس 3 اكس 2 30 اكس 1 بلس 3 اكس 2 اكس 1 بلس 3 اكس 2 18. الوغ غادي نشوفو هنا، خاصنا نشوفو شي طريقه كيفاش نقدروا نختزلوا سواء اكس 1 مع اكس 1 ولا اكس 2 مع اكس 2. تيبان لنا هنا بلي عندنا نفس الكويفيسيون، اذا غنختزلوا باكس 2. غنديروا 5 اكس 1 بلس 3 اكس 2 موان اكس 1 موان 3 اكس 2 inférieur égal à 30 moins 18. غتمشي لينا 3x1 مع 3x2 مع 3x2 غتلنا 5x1 moins x1 c'est 4x1. 30 moins 18 c'est 12. x1 c'est quoi? C'est 12 sur 4 c'est 3. بالنسبه ل x2 غنحاولوا نجبدوها سواء من الاولى سواء من الثانيه، يعني غتخرج لنا نفسها. x2 c'est quoi؟ نخرجوها من الاولى هي 30 moins 5 fois x1 اللي لقينا اللي هي 3 sur 3 égale 5، يعني x2 égale 5. دابا غنعوضو في زد بي. زد بي هي 80 x1 اللي لقينا هنا هي 3 بلس 60 x2 اللي لقينا هي 5 زد بي égale 540. c'est ça. ودابا غندوزو باش نلقاو زد سي. زد سي هي اش، هي هاد البوان هادي حنا ديجا عندنا الاحداثيات ديالها اللي هي x2 0 و x1 6. غادي نعوضو في زد سي. زد سي هي 80 fois x1 اللي هي لقينا هنا اللي هي 6 بلس 60 fois 0 اللي هي 480. بيان، دابا خرجنا زد ا وخرجنا زد بي وخرجنا زد سي. كيفاش نعرفوا السوليسيون؟ بما انه عندنا سيتوياسيون دو ماكسيميزاسيون، يعني غنختاروا الكبير، لو الصوم اللي خرج لنا كبير. عندنا في زد ا 360، هنا عندنا 540 في زد بي، وزد سي عندنا فيها 480. اذا لا سوليسيون عندنا هنا هو بي. اذا اشنو غادي نقولوا في التعليق ديالنا؟ la solution est le sommet le plus élevé اللي هو B. alors Z égale 540 x1 3 x2 5. كنتمنى تكونوا فهمتوا من هذا ليكزامبل، ولا ما فهمتوا شي حاجه قولوها لي في لي كومونتير باش الا كان ممكن نقدروا نزيدوا فيديوهات في هذا الكور هذا، سواء في لا ميثود غرافيك سواء ندوزو الميثود سامبلكس. المهم
غنحاولو نديرو ماكسيموم ديال لي زيكزارسيس في هاد الكور.